سيارة. والله؟ لا والله. شو السيارة؟ بوغاتي شيرون على قولة كريم. أحمد يو حيقول لك لا بوغاتي لا كورولا. بوغاتي شو؟ المهم اليوم رايحين نحن نصور بوغاتي شيرون. هاي نحن قدام الوكالة، حناخدها نفس اللي جربها كريس هاريس. هاي سيارة زبون، حتى ممنوع نرفعه غلطا. طبعا هاي الفيرون واخذ رقم قياسي يعني مو عادية، كله كربون فايبر. اخي روعة روعة السيارة حلوة كتير. كنا واقفين واجا شاب عم يسلم علينا. شوف الدراجة اللي معه، فيها محرك متسوبيشي، يعني انه محرك سيارة بس يعني تعتبر دراجة مو سيارة، يعني ما بعرف على اساس مسجلينها دراجة. وجهي ثلج. تعال يا عم شوف الصوت. واخيرا اجت السيارة. البداسة واحدة وصلت 326. بس اليوم انا طالع مع قناة عرب جي تي، قناة تحت، سووا لهم سبسكرايب وشوفوا الفيديو عندهم. اوكي